السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم مرة اخرى في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا انا ندير لكم هاد ال bracelet هذا، نتوما كيف كيجي هكا، كيجي زوين. شوفوا كيجي زوين، ويمكن لكم ديروا مثلا، يمكن لكم تغلظوه، يعني يمكن لكم ديروه، يمكن لكم تغلظوه. المهم انا غندير لكم ان شاء الله. غنبداو اولا كنستعمل هذا الخيط هذا واخا، ونبداو. نقلبوا على الجهة الثانية، ها هي. هنا غندير بحال ندير هادو، بسم الله. غندخلو واحدة من هنا وواحدة من هنا، واخا هانتوما جوج هنا. دابا جوج، ونجيو عاوتاني هنا. شوفوا غندخلو وحده وغنديرو لها هكا هكا، ونجيب الجهة الثانية غنديروها بحال هكا، حتى هي غندخلوها هكا. شوفوا voilà هانتوما كيفاش كتجي، ها هي. ونزيدو عاوتاني غنتمو غاديين بحال هكا، طبعا وحده عاوتاني بحال هكا، والثالثة عاوتاني نديرو انا خلطت هاد العقيق هنا كلشي صعيب عليا الناس العقيقة اللي بغيت. ولا غنجيو هنايا نديرو عاوتاني هكا، نتمو نزيرو طبعا هكا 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 حتى تهبط كاع لتحت. voilà نتوما بدات كتشكل عندي، ونستمروا هكا. نستمروا هكا الجهة الثانية. طاحت هكا، نستمر بحال هكا. تمام، هنا كيف مزيانت. يمكن لكم حتى ديروها يعني بحال هكا هنا وحده، ولكن حنايا دابا غادي ندوبلوها. ويمكن لكم ديروها حتى بالعقيق ديال الراندا، حيت هذا ماشي عقيق ديال الراندا، هذا كبير شوية. حتى ديال الراندا كتجي زوينة. المهم غنستمروا هكا. كنستمروا هكا حتى كنكملوا. هكا كنزيرو، كتزير بحال هكا. كندخلو وحده هنا وحده هنا. والثالثة كنديروها بحال هكا، وكنجيبو الخيط عاوتاني هكا. voilà كيفاش كتجي. انا غنحبسها هكا باش ندير ليها، باش نغلطها، يعني نديرها بحال هكا باش ندير جوج كما درت هنايا. من درت هنايا هانتوما هنا خصني نزيدو سميتو الثاني، الخيط الثاني من هنا، وانا نوريكم كيفاش. وانتم طبعا غديروها يعني طويلة باش تجيكم يعني. دابا كما قلت غادي نوريكم كيفاش نديروا هذه الثانية. هذه في الاول كنا كندخلوا وحده هنا في هذه الجهة، وحده في هذه الجهة، والثالثة كنديروها كندخلوا فيها الخيط بجوج بحال هكا وكنجبدو. دابا لا، دابا غنديرو دابا جوج هكا، جوج هكا، وكنجيبو الثالثة هذه، الثالثة هذه اللي ندخلو فيها الخيط بحال هكا. باش تجينا في الجنب. دابا انا غنوريكم يعني شنو بغيت نقول. voilà بحال هكا. دابا كيجينا الخيط في الجنب هانتوما. ودابا انا اختاريت غندير هاد العقيق هذا، هاد اللون هذا، باش غي تشوفوه مزيان. وانتم طبعا غديروا الخيط العقيق اللي بغيتو، عفوا. voilà غنديروا جوج هكا، نعاودو الثانية، ونزيدو الثالثة بحال هكا، وهادي غنديرو لها هكا. voilà هانتوما كيف كتشوفوا ها هي ولات باش تبان مزيان. نزيدو وهنايا يعني ها باش تبان لكم مزيان. هانتوما جوج. ودابا شنو غنديرو؟ غنشدو هاد العقيقة هادي، نتوما ما شاء الله غتكون هادي، ما تخافوش راه ما غيبقاش هكا، غا une fois غير تزيرو وصافي كتولي زوينة. المهم غنشدو هاد العقيقة هادي غندخلو فيها الخيط بحال هكا، هادي غنديرو لها بحال هكا، هكا. OK، ونجيو عاوتاني ودابا غنتمو غاديين بحال الاول، يعني هنا وحده في الجهة الثانية عاوتاني وحده، ونجيبو الثالثة. هكا وهادي غندخلها فيها بحال هكا، نرجعو كيف كنا كنديرو في الاول. ها كيفاش كتجي، حيت كنديرو هكا نكملو بحال هكا، كنديرو جوج. دابا كنديرو جوج ديال هاد اللون هذا، هانتوما بحال هكا، وكنجيبو هذا يعني وحده كنديروها ها هي كندخلوها، وحده كنديروا لها بحال هكا باش كتجينا في الجنب. voilà بحال هكا، نتوما بلاتي نشوفوا بحال هكا ونتمو. وحيت كنوصلوا هنايا كنجيو كندخلو سميتو هنا في هاد العقيقة هادي هكا بحال هانتوما بحال هكا، وكنكملو في هاد الخيط هذا كنديرو فيه جوج عقيقات من هادو، جوج وحده الثانية هكا. كما قلت لكم كندخلو بحال هكا، بعد هكا كنزيرو بحال هكا واخا هكا، وكنجيو هنا هاد الخيط هذا اللي قريب لهاد الجهة هادي، كندخلو هنا في هاد العقيقة بحال هكا هنا، ونكملو هكا. هاي كيفاش كتجي. غنكمل هنا ندير اخر كيف قلت لكم، غندير وحده هكا والثانية غنديرو لها هكا. هكا نتوما كنجيو هنايا، نخليكم هادي باش تبان مزيان. كنجيو هنا قبل كل شيء وندخلو هاد الخيط هذا هنا. وهنايا كندخلو سميتو عقيقة الاولى، الثانية نديرو لها هكا. يعني هذه هي الاخيرة. نتوما كيفاش كيجي، كيفاش كيجي نتوما باش تبان مزيان. هي بحال هكا. انا طبعا درتها قصيرة انا غير باش نربح الوقت، وانتم طبعا ديروها طويلة. voilà مع هادو كيفاش كيجيو زوينين زوينين. طبعا ديروا اللون اللي بغيتو، انا درت لكم هذه غير باش يبان لكم. voilà هكا. ويمكن لكم تغلطوه ولا تغلطوا يعني هاد bracelet ولا ترقوا ولا، المهم على حسب الذوق ديالكم وصافي. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش ب like واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا بزاف. السلام عليكم.